السلام عليكم، رمضان كريم. اليوم غنشارك معكم بريوات بجوج ديال الحشوات حلوين. غادي نحتاج ربع ديال الكاوكاو اللي حمرتها في الفران مع القليل من الزيت، نضيف ليها 3 المعالق كبار من السكر بودره، نطحنهم مزيان حتى نتحصل على واحد العجينه. نضيف ليها ملعقه كبيره من الزبده المذابه، ملعقه كبيره من المزهر، وراس المعلقه ديال القرفه. نخلطهم مزيان اولا نعجنهم بيديا حتى يتجانسوا ليا ونتحصل على واحد العجينه. غادي نشكلها، نحاول انني نشكلها كويرات اللي كيسهلوا عليا الخدمه من بعد. يعني كتجيني كل بريوه قد يعني كل بريوه قد اختها. غادي نقطع الورقه على شرائح طوليه على هذا الشكل كيف ما هو موضح في الفيديو، ونوضع الكويره ديال الكاوكاو اولا ديال العماره ديال الكاوكاو. نشكل البريوات كيف ما هو موضح في الفيديو بطريقه سهله. كل مره نلف الجانب ونلصقهم بالقليل من الدقيق ولا ماء. بالنسبه للحشوه الثانيه غادي نحتاج فيها 200 غرام ديال الكركاع، 50 غرام ديال النوازيط اولا البندق اللي محمر، وجوج معالق كبار من مربى البرتقال. نطحنهم مزيان مع بعضياتهم حتى يتجانسوا ليا وتشكل عندي واحد العجينه. نخدمها بيدي شويه باش يدخلوا ليا المكونات في بعضياتهم، ونشكلها حتى هي كويرات كيف ما هو موضح في الفيديو. من بعد ما نسالي التشكيل ديال البريوات ديالي، فانا غادي نلصقهم بالقليل من الدقيق والماء ونخليهم حتى ينشفوا. طريقه الطهي كناخذ واحد المقلاة اللي تكون غارقه شويه ونوضع فيها الزيت، نخليها حتى تسخن ونوضع البريوات حتى يذهبوا ونطفيهم في العسل. من بعد غادي نوضعهم في واحد الكسكاس اللي غادي يخلي داك العسل الزايد يقطر، ونقدمهم بالصحه والراحه. زينوهم باش ما بغيتو، انا زينتهم بالكاوكاو مهرمش، والاخرين خليتهم هكاك، يعني اللي بالكركاع خليتهم هكاك. بالصحه والراحه ورمضان كريم مره اخرى.